السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتمنى ان تكون جميعكم بخير. یا اخوة الاحبہ، سأقیم لكم تعریف مرکز الدعوة الاسلامیہ. مرکز الدعوة الاسلامیہ من اکبر المؤسسات الاسلامیہ على مستوى العالم، يهتم بالعلم والدعوة والسلوك وتفعيل الجانب العملي والأخلاقي. انشأه فضیلۃ الشیخ ابو بلال محمد الیاس العطار القادری حفظہ اللہ تعالی فی ذی القعدۃ فی عام 1401 للہجرۃ الموافق لعام 1981 میلادیا، مع بعض رفقائه فی مدینۃ کراطشی بپاکستان، واتسعت نشاطاته وأعماله بفضل الله تعالى، وبلغت خدماته الدعوية والعلمية وأعماله الخيرية في أكثر من 80 قسما، ووصلت رسالته الدعوية إلى مختلف أنحاء العالم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.